الشيخ محمد صباح السالم، أنا تكلمت على جزئية انتقادي في الخارطة التشريعية أن النواب وقعوا في خطأ، سكتوا وقفزوا على قضية عدم تعامل الشيخ أحمد النواف معهم في الإجابة على الأسئلة. فأنا اليوم ما يعني لي أنك تقول خارطة تشريعية وتنسى الجانب الآخر أن رئيس الوزراء مراد على الأسئلة. فأنت يعني أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. فلما تجي وتطيح في نفس الخطأ مع الشيخ أحمد النواف مو مقبول.